كما أنا أخبرتك الإنسان ليس شيء إلا بصديقه. أحسنت يا ابني، بارك الله فيك، أحسنت. يمكن لك الآن أن تسرع ما شاء الله عليك. فالصديق ليس مجرد شخص نقضي ما هو أوقاتنا، بل هو شريك في تشكيل أفكارنا وأخلاقنا وسلوكنا. وقد صدق الشاعر حين قال: عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدى. أيها الحضور الكرام، إن الصديق الصالح من أعظم النعم التي يمن الله بها على عبده، فهو يعينه في أمر دينه ويساعده في أمر دنياه وينسهه عند الخطر ويشجعه عند الضعف ويفرح لنجاحه كما يفرح لنفسه. وقد ورد في الأثر: ما أعطي العبد بعد الإسلام نعمة خيرا من أخ صالح. ولقد كان أعظم مثال على ذلك صحبة النبي صلى الله عليه وسلم، فقد ربى رسول فیضان اس کا ہر جگہ پر عام ہو، دنیا بھر میں اس ادارے کا نمایاں نام ہو. یا خدا اس جامعہ کو تا قیامت شاد رکھ، اس کے استدلال سے باطل صدا برباد رکھ. راہ سے بٹکے ہوئے کو یہ پناہ دیتا رہے، ہر زباں کہہ دے یہ بھٹکوں کا کنارہ بن گیا. دار اسعد علم کا روشن منارہ بن گیا، دین کی خدمت میں ایک جگمگ ستارہ بن